يعطيكم ألف عافية. إن شاء الله يا رب وإنتوا عمالكم بتحضروا هذا الفيديو تكونوا بأتم الصحة والعافية. زي ما إنتوا شايفين أنا جيد كل يوم بوصفة جديدة، كوسة مع ورق العنب. وهي الأكلة نحن متعودين ناكلها دايما في بلادنا مع الزبادي أو اللبن. متداول عنا ببلادنا اللبن اللي هو اليوغورت. وبما إنه هذا اليوغورت هو شغل إيدي فأنا رح أفرجيكم إياه كيف بيطلع معي. وبرضو أنا رح أحط لكم بصندوق الوصف اللينك كيف بعمله، رائع جدا معي. شوفوا ما أجملها. الورق العنب هذا رائع رائع مع الكوسة. عملتها على الانستنت بوت، وأنا برجع بقولكم المحشي عم بعمله على الانستنت بوت رائع من أجمل ما يكون. فعلا أكلة طيبة ومشهية جدا. هذا اليوغورت أو اللبن أنا عم بسكبه قدامكم. شوفوا يخزي العين السم الله، مثل الطين زي ما بقولوا، جبلي وحدي. أنا الفرق بينه وبين اللي قبله أنا اللي حطيت لكم إياه، بس إني استبدلت معلقتين السكر لل4 لتر بمعلقتين عسل، لأنه العسل أفيد. قلت أجرب بالعسل وطلع رائع جدا. شوفوا انتوا بس وحكموا، شوفوا شكله. أنا وأنا أسكبه. أنا ما قبلتش أصوره كله لأنه اوريدي أنا عملت لكم إياه. راح أحط لكم اللينك بصندوق الوصف، ولكن أنا وأنا أصبه حبيت أوريكم إياه. رائع. خلينا نبلش بالوصفة ونشوف كيف بنعملها. أنا عندي الكوسة، بعتذر حجمها كبير عنا، مش قادرة ألاقي الأحجام الصغيرة، فهي مشكلة عنا منلاقيها إنه ما بلاقي الأحجام الصغيرة، بس بدي أضطر إني أنا أطبخ المتوفر عنا. بعد ما أنا غسلته وحطيته بالمصفاي بقيم القموع من فوق ومن تحت، ولكن بحاول إني أنا ما أوسع مدخل الكوساية زي ما بنعملها. أنا عملتها قبل بمرة معكم. وكمان لما باجي أنقرها أنا بطلع المنقرة وبحدد الدائرة لحد ما أعملها على داير ما يندار، وبطلع مرة واحدة كل الحشوة، والباقي بطلعه بمراحل بشكل إني ما أنا أكسر الكوسة. وبنفس الوقت أنا ما بطلع كتير من النقر، لأني أنا بحب تكون شوي سميكي أطيب. الكوسة طيبة إنه يكون فيها سمك. من بعد ما أنا أنقرها بالسكينة متعودة أخرمها عدة أخرام، 4-5 أخرام، اللي لما أنا أجي أحشيها يكون فيها منفس، وبنفس الوقت أخلي قدر إصبع صغير فاضي عشان لما تستوي الرز فيها. هون أنا غسلتها وحطيتها تتصافى. أنا هاي نفس الخلطات المحاشي اللي بستخدمها، ولكن هون البقدونس والشبت، نص ضمة بقدونس نص ضمة شبت كانوا بالفريزر، ما كان عندي فريش. وأنا دايما بفرز قدر الطبخة من كل نوع بأكياس صغيرة مباشرة. أنا بقيمن وبحطن بالجات، بتروا لحالهم بالجات، وبدير عليهن الرز 4 كاسات مع بصلتين وطماطماية كبيرة حجمها كبير مضروبين على الفود بروسيسور، نص كيلو لحمة، قدر نص كوباية زيت، فلفل أسود وملح طبعا حسب الرغبة. أنا هاي الخلطة قلت لكم عملتها قبل بمرة معكم مع الكوسة والباذنجان اللي تابع الفيديو. هوني أنا رح أعملها نفس الخلطة، ولكن مع الكوسة وورق العنب. هاي الخلطة صارت جاهزة قدامي، بفرجيكم إياها حاضرة أبلش أحشي الكوسة. لما بحشي الكوسة أنا قلت لكم قدر نص إصبعي الصغير بخليه من مدخلها فاضي، شوي أكتر فاضي، عشان لما هي تستوي بالطنجرة حبة الرز لما تنفش ما تتكسر معي. أنا ما بنقع الرز، أنا بس بغسله وبحطه مباشرة
وانتوا بتشوفوا الكوسة معي والباذنجان ما بيتفزر إطلاقاً. أنا بستمر بهاي الطريقة حتى أخلص كل الكوسة اللي عندي. رح أحطهم بالجات قدامكم عشان لما أجي أرتبهن أحط الكوسة بجنب والورق الدوالي بجنب حد بعض. لما أجي أسكب هقدر أسكب من التنين. يعني هاي أنا هون جهزه. ببلش بورق العنب. ورق العنب هذا أنا عادة بشتريه أخضر لما يكون متوفر في موسمه. عنا بس قليل ما بلاقيه. عنا معظمه بيكون موجود بشكل مكبوس بمرطبين، وبيكون مالح كتير ما بنقدر عليه حتى لو غسلناه بتمه مش طيب. أنا بفضل يكون أخضر. أنا بغسله بنظفه برتبه بهذا الترتيب وبسلقه وبحضره. عادة لما أنا بلف ورق العنب دايما بشتغل على صينية إلها حافة قصيرة عشان يبقى المحيط اللي حوالي كله نظيف. لأنه إذا نزل مي من الورق أو طرطش شوي من الرز بتموا بقلب الصينية ومعي ورقة مطبخ. ممكن أنظف الوضع حوالي بتموا مرتب. أنا بهاي الطريقة بلف ورق العنب. نقطة تانية، ما بستخدم أي شيء عشان السرعة. أنا بهاي الطريقة أنا متعودة من الوالدة أعمل نفس الطريقة. نحن سريعين شوي، الوالدة سريعة فيه وطريقتها بهاي الطريقة تعمل ورق العنب بالطريقة اللي أنا بلفها فيها. تعودت منها وما بتاخد الطبخة معي كليتها أكتر من ساعة ونص ماكسيموم. يعني تقريبا سريعة جدا في لف ورق العنب، ما بياخد كتير معي. ما بستخدمش أي طريقة تانية. هي اللي زي ما أنتم شايفينها. وممكن بالصينية نفسها أحط 4-5 ورقات قد بتسع وألفن ورا بعض. يعني أحطهن وأحط الرز عليهن وأعمل مع سوا. بنفس الوقت انتوا زي ما شايفين الورقة العنب الخشنة بتكون لفوق، هي اللي بيجي عليها الرز مباشرة وبتنلف عليها بشكل انه ما نطلعش من الأطراف إشي، تبقى مرتبة. والطبقة المالسة هي اللي بتكون لبرا. أنا هون بعمل وحدة قدامكم على مباشرة على الكاميرا عشان تبين، لأنه هي موجودة تحت مش رح تبين بالصينية بهذا الوضوح. أنا بفوت الأطراف بشكل إنه ما أطلعش إشي من الأطراف، تبقى مرتبة جدا. شوفوا ما أجملها بهاي الطريقة. ولكن على الصينية أسهل. أنا بالنسبة لي على الصينية كتير أسهل طريقة لف الدوالي. هذا ورق الدوالي بصراحة إحنا كنا رايحين على نياجارا فولز شمة هوا، والأوتيل اللي رحنا له بالصدفة داير ما يندار السياج هو عبارة عن مش سياج وإنما شجر ورق عنب. فأنا استغربت، كل داير الأوتيل شجر ورق عنب. ورق العنب ما حدا عماله بلقطه هناك، وعماله بيقع تحت أمه بتكبكب. فأنا بقوله لإيليا ولك ورق العنب وإحنا هون منشتهيه بالقوة تنلاقيه. وإحنا كانت مشوارنا هو عبارة عن 5 أيام. فأنا قررت إنه كل يوم المساء أنا من بعد ما نروح من المشوار أدور بالساحة على كل شجر العنب وألقط. فقعدت لمدة 5 أيام وأنا كل ليلة أروح وألقط كمية. عملت كمية كبيرة بالأوتيل هنيك، رتبته ونظفته وقصقصته. كان في تلاجة أحطه بالتلاجة. أنا كان بس روحت غسلته وسلقته بهذا الترتيب اللي انتو شايفينه. وعملت طلعوا 4 كيلو. أنا بعمري ما عملت بهوني ب4 كيلو. يعني أنجا الوالدة بتعمل بالبلاد 4 كيلو، ولكن هن طلعوا لي 4 كيلو. عملتن 10 طبخات، كل طبخة عبارة عن 400 جرام رائعات. أنا اليوم بستخدمهن، مبسوطة عليهن جدا. شايفين بهاي الطريقة أنا قلت لكم بعود بعمل ممكن 4 ورقات مع سوا. هون خلصوا جهزوا معي. اللي فضلوا بعود بفرزهن بكيسهن وبحطهم بالفريزر بتمن مثل اللهبة.
هون خضرات عشان أطبخهن، حطيتهم بالإنستنت بوت. أنا هم بينش حطيت عليهن كاستين مي مع معلقة سمنة كبيرة مع ملح، حطيتهن وعليت الطنجرة على الهاي بريشر لمدة 40 دقيقة. طلعوا رائعات. أنا بفتح عليهن، شوفوا ما أجملهن، رح بسكبهن قدامكم. طبخة رائعة جدا، بالذات على الطنجرة الفورية بتطلع الطبيخ يجنن، ولا بوقف قبالها ولا إشي، لحالها بتطفي 40 دقيقة، بتطفي لوحدها. هون أنا بدوق ورقة العنب، بتجنن بعدها سخنة، مش بالقوة ماسكتها يعني من طرفها. سكبتها قدامكم فعلا. شوفوا ما أحلى الكوسة. بتأمل تعجبكم. إذا عجبكم الفيديو مش تنسوا الدعم، لايك، شير حتى يصل لأكبر عدد ممكن، الاشتراك بالقناة بالضغط على كلمة اشتراك أو سبسكرايب، وتفعيل الجرس حتى يصلكم كل وصفة جديدة أنا بنزلها. إن شاء الله يا رب نلتقي معكم بوصفة جديدة على خير يا رب.